فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم
है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू समंदर बैठी हुई प्यास हूँ, मेरा दर्द मैं तेरा उम्मत जो जो रजा तू जा जा
ही सुहाना